بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال رحمه الله: فصل. يذكر رحمه الله في هذا الفصل أحكام تعليق الطلاق بالحلف. سبق لكم في أول باب تعليق الطلاق بالشروط أن الشرط في الحلف أن الشرط في الطلاق ينقسم إلى 3 أقسام كما قسمه شيخ الإسلام. القسم الأول شرط محض، مثل إذا طلعت الشمس أنت طالق، ومثل إذا دخل شهر محرم أنت طالق، هذا شرط محض. فهذا إذا وقع المشروط عليه تطلق. والقسم الثاني يمين محض في الطلاق، ويقصد بهذا اليمين إذا كان يقصد بهذا اليمين الحث أو المنع أو التخويف أو التهديد ونحو ذلك، مثل لو قال لزوجته: إن خرجت إلى السوق فأنت طالق. فعلى رأي شيخ الإسلام إذا كان يقصد منعها من الخروج إلى السوق هذا يمين، فيكفر كفارة يمين. فإذا قيل ما الرابط بين تعليق الطلاق بهذا الأمر وباليمين المكفرة مثل والله، نقول لأن تعليق الطلاق بالشرط الذي يقصد منه الحث أو المنع هو في معنى اليمين، مثل كأنه يقول لها: والله ما تخرجين إلى السوق. فعلى رأي شيخ الإسلام إذا كان يقصد حثا أو منعا هذه يمين يكفر عنها كفارة يمين. والقسم الثالث إذا كان الأمر محتملا فيسأل عن نيته، فمثل لو قال شخص لزوجته: إن قمت فأنت طالق، فنقول له: ما قصدك من تعليق الطلاق بالقيام؟ هل هو الشرط إذا قامت تطلق، أو لكي تمنعها من القيام لأنها مريضة؟ فإذا قال قصدي الطلاق تطلق، وإذا قال قصدي أمنعها من القيام يكفر كفارة يمين. تمام؟ هذه أقسام 3 عند شيخ الإسلام. في المذهب التعليق بالشروط ينقسم إلى قسمين. القسم الأول شرط محض، مثل إذا طلعت الشمس أنت طالق، وإذا دخل رمضان أنت طالق. فهذا عند الجميع إذا وقع المشروط عليه كان طلعت الشمس أو غربت يقع الطلاق، سواء عند شيخ الإسلام أو على رأي المصنف. القسم الثاني عند المصنف تعليق الطلاق على أمر يقصد منه الحث أو المنع كرأي شيخ الإسلام. تمام؟ مثل إن خرجت إلى السوق فأنت طالق، عند شيخ الإسلام يكفر كفارة يمين إذا كان يقصد منعها، وعلى قول المصنف ليست بيمين وإنما يقع الطلاق. فاختلفت عنده التسمية بين القسم الأول والقسم الثاني. فالقسم الأول يقول شرط محض، القسم الثاني يقصد منع أو حث يقول هذا يمين. وفعلا هذا يمين، يعني في حكم اليمين لأنه يقصد منعها، لكن عند قول المصنف تطلق ولا ينظر إلى قصده ولا إلى نيته.
فلو أن شخصا أرادت زوجته أن تذهب إلى وليمة فقال لها لا تذهبي، فقالت سأذهب، فقال لها إن ذهبت إلى الوليمة فأنت طالق. فعند المصنف هذا حلف معلق هذا يمين معلق بالذهاب، فإذا ذهبت تطلق حتى ولو يقصد منعها. شيخ الإسلام يكفر. واضح؟ وليس هناك قسم ثالث عند المصنف، بمعنى أن كل طلاق معلق على شرط تطلق على كل حال، لكن يختلف عنده التسمية. فإن كان شرطا محضا يقول هذا شرط محض، وإن كان فيه حث أو منع يقول هذا يمين في الطلاق أو يمين بالطلاق ويقع. يعني على كل حال كل طلاق مشروط يقع إذا وقع المشروط عليه عند المصنف. واضح؟ إذن لما قال فصل أي في أحكام تعليق الطلاق بالحلف، يعني إذا علق الطلاق على أمر يقصد منه الحث أو المنع. مثل لو قال شخص لزوجته إن شربت الخمر فأنت طالق، فهنا تعليق الطلاق باليمين بشرب الخمر، ولو شربت عند مصنف تطلق. واضح؟ عند شيخ الإسلام كان يقصد منعها، لو شربت يكفر كفارة يمين. لذلك قال إذا حلفت بطلاقك، يعني علق الطلاق على أمر يقصد منعها أو حثها فيه. واضح؟ ففصل ذلك قال فإذا قال أنت طالق إن قمت، ويقصد بذلك منعها من القيام لأنها مريضة مثلا، فهذا يمين عند المذهب. فلو قامت تطلق، يعني كأنه يقول لها والله إن قمت أنت طالق، وسموه يمين لأنه في مقام الحث والمنع، كان يقول والله إن قمت أنت طالق. فعندنا أنت طالق إن قمت، كان قال والله أنت طالق إن قمت. قال فإذا قال أنت طالق إن قمت طلقت في الحال. لماذا طلقت في الحال؟ لأنه حلف بالطلاق، كأنه قال والله، فإذا قال كلمة والله تطلق. فعندنا إذن طلاقان اثنان. الطلاق الأول الحلف بالطلاق وهو القصد المنع، والأمر الثاني التعليق بالقيام. فمجرد إذا قال لها إذا حلفت على طلاقك ثم قال أنت طالق، هذا حلف. إن قمت أنت طالق إن قمت، هذا حلف. فلما حلف بهذه الجملة تطلق، وإذا قامت تطلق طلقة أخرى. والمصنف لم يتكلم عن تعليق الطلاق بالفعل لأنه سبق في أول باب تعليق الطلاق بالشروط. واضح؟ يعني لو شخص قال لزوجته إن قمت فأنت طالق، هنا ما تطلق إلا إذا قامت. لماذا؟ لأنه لم يقل إن حلفت. تمام؟ وإذا قال إن حلفت بطلاقك فأنت طالق، هذا وعد. ثم قال
سواء اليوم أو بعد شهر: أنت طالق إن قمت، وهو يقصد منعها من القيام. فهنا الصيغة صيغة طلاق، وهو قال: إذا حلفت بالطلاق أنت طالق تطلق، وإذا قامت تطلق طلقة ثانية. يعني كأنها قال: إذا قلت والله إن قمت فأنت طالق، ثم قال والله إن قمت فأنت طالق، فلما قال والله طلقت الطلقة الأولى، وإن قمت لو قامت تقوم الطلقة الثانية. مثال ثاني أوضح: لو قال لها: إذا حلفت بطلاقك فأنت طالق، ثم قال والرب العظيم إن شربت العصير أنت طالق. والرب العظيم هذا حلف، فإذا حلف مجرد الحلف بالطلاق تطلق، وإذا شربت العصير طلقة أخرى. فهنا لما قال المصنف إن حلفت فأنت طالق ليس فيها قسم، لكن لما كان فيها منع أو حث على الفعل كانت في معنى اليمين. فعند شيخ الإسلام لما كانت معنى اليمين يكفر كفارة يمين، والمصنف لا، يوقعها الطلاق. لذلك قال: إذا قال إذا طلقتك فأنت طالق، لذلك قال: إذا حلفت بطلاقك فأنت طالق، ثم قال أنت طالق إن قمت، فهذه صيغة طلاق تقع. واضح؟ قال طلقت في الحال لأن حلف بها الصيغة، فهي صيغة يمين. ثم قال لا إن علقه بطلوع الشمس ونحوه فإنه شرط لا حلف. لا إن علقه بطلوع الشمس ونحوه لأن ما في حث ولا منع لطلوع الشمس. وكذا لو قال إن طلع القمر أنت طالق، فما في حث أو منع، وإنما هو شرط محض. فقصد المصنف أن يقول عندي فرق بين القسمين: قسم إذا كان فيه يقصد حث أو منع فالمصنف يقول أنا أسميه يمين، وقسم ثاني شرط أنا أسميه شرط، وكلاهما يقع الطلاق، لكن قسم وقسم. ثم بعد ذلك انتقل إلى مسألة أخرى، قال وإن حلفت بطلاقك فأنت طالق. يعني إذا قال هذه الجملة نفسها إن حلفت بطلاقك فأنت طالق، نفس الجملة، ثم قال كررها عادها مرة أخرى إن حلفت بطلاقك فأنت طالق، يعني بهالجملة إذا تلفظ قال إن حلفت تطلق، ولو كررها قال إن حلفت بطلاقك فأنت طالق تطلق ثانية. وإذا كان عندها لها طلقة ثالثة فلو قال إن حلفت بطلاقك فأنت طالق، يعني كانه يقول إذا قلت زيد أتى فأنت طالق، فإذا قال زيد أتى تطلق، ثم قال زيد أتى تطلق الثانية، ثم قال زيد أتى تطلق الثالثة. واضح؟ لذلك قال وإن قال هذه الجملة إن حلفت بطلاقك أو كلمتك فأنت طالق، يعني بنفس الجملة، وأعاده مرة أخرى، يعني أعاد الجملة إن حلفت بطلاقك تطلق، ولو قال ومرتين فثنتان، يعني إذا كررها مرتين، إذا عاده مرتين تطلق طلقتان، وثالثة عادها مرة ثالثة إن حلفت بطلاقك فطالق تطلق طلقة ثالثة. مثل لو قال شخص لزوجته إذا قلت أنت قبيحة فأنت طالق، ثم قال
أنت قبيحة تطلق، ثم قال أنت قبيحة تطلق، ثم قال أنت طالق، أنت قبيحة تطلق. فمثل هذه الجملة إن حلفت بطلاقك فأنت طالق، هذا وعد، ثم كررها قال إن حلفت بطلاقك فأنت طالق تطلق. لذلك قال وأعاده مرة أخرى، لأن أول وعد، وأعاده مرة أخرى فواحدة، ومرتين يعني وأعاده مرتين، قال إن حلفت بطلاقك قال فثنتان طلقة ثانية، وثالثة يعني قال إن حلفت بطلاقك قال فثلاث تقع ثلاث طلقات. وكذا الجملة التي بعدها إن كلمتك فأنت طالق، فهو قال إن كلمتك فأنت طالق، ثم بعد ذلك قال إن كلمتك فأنت طالق، فهو الآن تكلم. ولو قال لها إن كلمتك فأنت طالق ثم قال يا عائشة تطلق، ثم قال أعطيني الماء تطلق، ثم قال أين ملابسي تطلق، لأن قال إن كلمتك، كان يقول كلما كلمتك وهو يقصد التكرار. فلما قال إن كلمتك فأنت طالق ثم ما كلمها أبدا، وإنما قال لها أعاد الجملة، قال إن كلمتك فأنت طالق، قال إن كلمها، ثم قال إن كلمتك فأنت طالق طلقة ثانية، ثم قال إن كلمتك فأنت طالق هي طلقة ثالثة، وهكذا. واضح؟ فتبين مما سبق أن الحلف بالطلاق عند المصنف إذا كان يقصد منه الحث أو المنع، ويقع إذا وقع المشروط عليه. وإذا علق الطلاق على أمر لا يقصد منه الحث أو المنع فعنده أنه شرط محض. ثم ذلك ذكر لفظتين اثنتين وفي كيفية وقوع الطلاق فيهما. نعم، والله أعلم، صلى الله عليه وسلم محمد. يقول هل نقول أقول شيخ الإسلام في عدم وقوع الطلاق البدعي لا ترد علينا كثير من مسائل كتاب الطلاق؟ التعليق بالطلاق لا يكون على كل حال طلاقا بدعيا، فلو علقها قال إن ذهبت إلى السوق وهو يقصد الطلاق وقع الطلاق، ما نقول أنه طلاق بدعي. إذا خلا من الموانع مثل الغضب أو أن المرأة ليست في حيض وهكذا. يقول لو قال إن شربت الماء فأنت طالق وهو لا يريد حث ولا منع، ففي قسم ندخل، لا بد يكون له نية، ماذا تقصد، حثها ولا طلاقها؟ إذا قال أقصد حثها تشرب، عند مصنف تطلق لو شربت، عند شيخ الإسلام ما تطلق، يكفر كفارة يمين. يقول ما هو الشرط الثالث ما هو القسم الثالث عند شيخ الإسلام؟ القسم الثالث إذا كان اللفظ محتمل للأمرين، مثل لو قال إن جلست فأنت طالق، نقول ماذا تقصد، منعها ولا تعليق الطلاق بالجلوس، وهكذا. يقول عندما يقول لها إن حلفت بطلاقك فأنت طالق، فكيف يقع الطلاق مع عدم حلفه؟ مثل ما أخبرناكم، معنى كلام المصنف إن قال هذه الجملة إن حلفت بطلاقك فأنت طالق، ثم قال إن حلفت بطلاق فأنت نفس، يعني المقصود تكرار نفس الجملة. يقول لو قال إن حلفت بطلاقك فأنت طالق ثم قال إن قمت فأنت طالق، لكن قال لم أرد الحلف بل أردت الطلاق حقيقة، هل تطلق حال منها أم أن طلاقها بالقيام؟
هذا عند المصنف تطلق في الحال مثل نفس القسم. يقول القسم الثالث عند شيخ الإسلام أين يدخل عند المصنف في القسم الأول والثاني؟ عند المصنف القسم الثاني والثالث واحد، ما في ثالث عنده، فكل طلاق يقصد حث من أو يقصد تعليق الطلاق بالقيام أو القعود. عند المصنف القسم الثالث اللي عند شيخ الإسلام إذا كان يقصد حث أو منع هو القسم الثاني. إذا كان يقصد القيام أو القعود، إن قامت إن قعدت، فهو يدخل في القسم الأول شرط محض، مثل إن طلعت الشمس. استغفر الله وتوب إليك. يقول إذا عاد العبارة إن كلمت وأنت طالق هل تقع الطلاق إن كان تأكيدا أو إبهاما؟ لا، ما يقع، حتكلم إذا كان تأسيسا، تأسيس كلام. يقول إذا قال الزوج إن كلمتك فأنت طالق ثم قال أنت طالق، فتطلق طلقة واحدة منجزة ومعلقة أم طلقتان معا؟ هذه طلقة وهذه طلقة. لو كلمها تطلق ستطلق. نحن نسألها عن قصده. إذا قال إن كلمتك فأنت طالق ثم قال أنت طالق، فهل تطلق؟ شو عرفت سؤاله؟ هو قال إن كلمتك فأنت طالق ثم قال أنت طالق. منجز ومعلق، الحق هذا وذاك. استغفر الله واتوب اليك يا رب. يقول هل لو قال المصنف رحمه الله وإذا قال لها إذا قلت لك إن حلفت بطلاق فأنت طالق، أليس هذا أوضح؟ لكن المصنف يختصر لأنها متى، ذلك قال وإن حلفت بطلاقك فأنت طالق، فإذا قال إن قلت هذه الجملة. يقول ما الفرق بين القسم الثاني والثالث على تقسيم شيخ الإسلام في كلا القسمين لا نعلم فيه زوج؟ يعني مثلا مثلنا لكم لو شخص يقصد يعني يريد أن زوجته تزور أمها، فقال إذا ما زرت أمك بما زرت أمك فأنت طالق، هو يقصد إيش؟ حث. لكن لو قال إذا جلستي أنت طالق، ما ندري هل هو يقصد حث على الجلوس ولا معلق الطلاق على الجلوس، نسأله. إذا كان محتمل الفعل كذا وكذا، يعني حسب الحال والقرائن نعرف أنه هل علقه على هذا الفعل أو يقصد حث أو منع. أنتم عندكم تزهى لكن خطأ، هي أصلها حتى تزهي. طيب نعم، عندكم سقط هنا في رواية نهي عن سئل عن صلاحها وقال حتى تذهب عاهاتها، ساقطة أكثر النسخ عندكم. نعم.